السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. رجعت لكم فيديو اخر. في هذا الفيديو ان شاء الله جبت واحد الضيفه جارتي بيا عندكم اليوم ان شاء الله اللي كانت سبب في الدخول ديالي في هذه التجاره الالكترونيه. المهم غادي نشرح لكم، غنخليكم معها، غادي تشرح لكم لي ديتاي ديال هذه الخدمه، تقول لكم بعدا اصلا كيفاش انا اقتنعت ندخل معاك ان شاء الله. سبحان الله. المهم غتعاود لكم كل شيء، خليكم الفيديو ان شاء الله غادي يكون ممتع. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بيا عندكم. نعرفكم بنفسي، انا سميتني غيتا، عندي 24 سنه وعندي جوج الوليدات. كنسكن في وفاء، جارة وفاء جارتي. كيفاش صراحه انا بالنسبه لهاد الخدمه انا دخلت في 2021. بديت هاد الخدمه من داري حدا وليداتي، الحمد لله يا ربي توكلت على الله وبديت والحمد لله راني عندي ثالث بوزيشن ماناجر. صراحه وفاء ما عمرها كانت عارفاني راني كنخدم هاد الخدمه، كانت جارتي بيرو ما كانش عندنا هكا شي كونتاكت هكا مع بعضياتنا، كنتلاقاو بزاف، كان ما كنتلاقى يعني حدنا لازيلو، كنمشيو نجيبو وليداتنا سلام سلامه سلام كيخليوناش ولادنا اصلا ما كيخليوناش وما كانش حتى الوقت. سبحان الله. انا بحكم لي فورماسيون، بحكم ما شاء الله عندي ايكيب كبيره لي فورماسيون، يعني ما كنتلاقاش بزاف، ما كنخرج هكا البارك ولا كنبقى نضيع في وقتي. حتى لواحد المره كانت الشميشه، تلاقيت انا ووفاء في البارك وبدينا هكا كنهضروا على الخدمه. هي بحكم كتعاود ليا على الصعوبات اللي عندها وليداتها وكتخرج تخدم على برا. هذه هي باش بدات وفاء كتهضر معايا، بديت هكا كنقول لها مازال ما رجعتيش للخدمه، مازال ما بديتيش للخدمه. قالت لي راه مازال ياك وفاء، قالت لي راني باقيه، وفعلا ما كنت زعما باقيه جالسه في الدار. وعجبني الجلاس في الدار. انا فاش كنجلس يعني مع الوليدات ديالي وداكشي كنكون في ديزوكوباسيوني، كنخدم وكندفع ديزوكوباسيوني، كنجلس صافي وكنرتاح. فاش كنجلس واحد المده في الدار كتجيني صعيبه باش نولي عاوتاني نبدا الخدمه نتا وجديد. هذيك هي تلاقيت غير هذاك الصباح جلست كنشكي عليها قلت لها وي بقات كتقول لي راه زعما كاين ما كرهتش شفتها عندها يعني وليداتها هما يعني كلشي بغات وقتها، الوقت ديالها بغات تعطيه لوليداتها. وانا نتفكر كيفاش انا البدايه ديالي انني ما عمري فكرت انني نخرج نخدم على برا، وليداتي مازالين صغار. وليداتي انا فاش بديت هاد الخدمه بنتي كانت عندها 3 شهور. كاين بزاف ديال الناس اللي كيقولك انا وليداتي صغار ما نقدرش نخدم ما نقدر. انا بديت هاد الخدمه بنتي عندها 3 شهور وولدي كانت عنده عامين وشي شهر هكا كل شي شهرين. وانا طاحت لي في بالي ملي بدات كتعاودي على الوليدات وتقولي انا بغيت نبقى مع ولادي، وانا نقترح عليها قلت لها وفاء علاش ما تخدميش في التجاره الالكترونيه في الماركتينغ. شنو قلت لك انا ديك هي قالت لي لا الفكره لا ما عندهاش الفكره نهائيا. ضد هذا الشيء، انا ضد التجاره الالكترونيه وضد الماركتينغ. قلت لك انا الا ما خرجتش نخدم وضربت التماره على برا، داك الفلوس راه ما يمكنش يعطيوها لك غير هكاك. قالت لي لا راه كاينه الخدمه من الدار. انا راه كنخدم من الدار، انا كنخدم من الدار، وبحكم انني خدمتها 3 سنين والحمد لله يا ربي قدرت نحقق نتيجه اللي كبيره، وقدرت نتخلص خلصه اللي واحد كيخرج يخدمها من الصباح حتى العشيه ما كيشدش هذيك الخلصه، الحمد لله اللي كنشد انا. هذا علاش اقترحت عليها قلت لها وفاء علاش ما تخدميش نتيا، كنشوفك بغيتي تبقاي مع وليداتك. قلت لها ولو ترجعي تخدمي تقدري هذه الخدمه ديريها كصالير ثاني، يعني كصالير ثاني. المهم في الاول قالت لي لا، قالت لي انا ما عنديش شي فكره على هذه الخدمه، وما زعما ما عمرها عمرت لي راسي. كنعرف انا المره اللي تشد الفلوس تخرج تخدم عاد تربح الفلوس، اما باش تجلس في دارها وتربح الفلوس قالت لي ما يمكنش. وانا وحده من الناس اللي انا ما يعني ما تخلصتش يعني وكنربح هذا الشيء، ما نقدرش نتيق. تجي وحده تقول لي تدخلي الماركتينغ تربحي جالسه في دارك تربحي هاد الملايين، غادي نقول لها مستحيل، كيفاش ما يمكنش. وانا عاوتاني كما كانت جارتي اللي كنعرفها سنين هادي كنثق فيها وراتني الكونت بانكاريو ديالها وعارفه جالسه في الدار ما كتخدمش. ها علاش تقت لي ان هي عارفه الكاركتير ديالي، خاصني نشوف داكشي يعني على عيني. وراتني الكونطو ديالها باش قلت واه علاش لا حتى انا ما نديرهاش، يعني نجرب، لان شي حاجه فيرامنت تستاهل تجربه. يعني ماشي شي حاجه ماشي كتخسري فيها فلوس ولا كتشري كيت ياك غيتا. الحياه كلها على حساب الحياه كلها تجارب، يعني الحياه ديالنا كلها تجارب. واحد الحاجه
راه هاد الخدمه راه كاي اي مجال كاي خدمه، وبالعكس هاد الخدمه هادي مزيانه للمراه. انا ما شاء الله عندي في ليكيب ديالي 1121 ما شاء الله. شخص اللي عندي في ليكيب ديالي، والحمد لله يا ربي. هاد السيدات كامل اللي عندي في ليكيب ديالي ما شاء الله قدروا يحققوا الذات ديالهم من ديورهم ووليداتهم. كاينه اللي كانت خدامه وجلست من الخدمه ملي شافت ما شاء الله المبالغ اللي بزاف ديال الناس اللي كيستهزئوا من هاد الخدمه ما كيعطيوهاش قيمه. سيوا بزاف. وهاد الخدمه ملي كتعطيها قيمه يعني كتعطيك بطبيعه الحال. راه اصلا دابا الناس المغرب ولاو عايشين الاغلبيه من النهار تبارك الله ما شاء الله. راه الناس فيرامنت الناس راه داروا لاباس غير الماركتينغ بطبيعه راه بالزور اللي ما شاء الله. والحمد لله يا ربي حنا هي غاده طالعه وحنا غاديين طالعين الحمد لله يا ربي. وعاد باقيه وكتزيد تكبر تبارك الله. راه كاين يعني اللي عنده الحق يخدم معنا غير الاتحاد الاوروبي، انجلترا والجزائر، وان شاء الله يا ربي حنا في يعني في الطريق باش ان شاء الله يا ربي نحاولوا ندخل ان شاء الله حتى المغرب ويدخلوا جميع الدول العربيه، حيت ما شاء الله داخله حتى الجزائر. والجزائر ما شاء الله دايره واحد ريزولطا اللي زوينه بزاف. يعني حنايا ما شاء الله العربيات كابابل، وبالاخص الامهات بالاخص هنا في الغربه كاينين بزاف اللي ما عندهمش الوالدين ديالهم، ما عندهمش اللي يشديهم وليداتهم، ما عندهمش يد المساعده كيف ما هنايا الكوار وسميتو كيلقاو راحتهم في هذه الخدمه. يعني كيعطيو فيها ما شاء الله كتلقى يعني الواحد كيلقى نتيجه. المهم اللي مهتمه بالامر غادي نخلي لكم التليفون ديالي وغنحط لكم اللينك ديال تيك توك واللينك ديال انستغرام. غتلقاو كلشي في الجهه في اول تعليق. دابا ندير لكم كلشي الحوايج في اول تعليق. تواصلوا معايا ان شاء الله ما يكون غير الخير. مرحبا بكم. كنأكد على غير الناس ديال تواصلوا معايا بيرفافوري، غير الناس ديال اوروبا والانجليز والجزائر هما فقط اللي عندهم الحق يتواصلوا معنا، لان فيرامنت تبارك الله كيجيوني بزاف خاص من المغرب هائل خصوصا من المغرب. التليفون ديالي ما كيوقفش، ولكن راه ميدي سبياتي غير الناس المقيمين في اوروبا والانجليز والجزائر هما اللي عندهم الحق يعني يدخلوا في هذه الخدمه. يلا خليتكم على خير ان شاء الله، ونشوفوا عندي في الواتساب. السلام عليكم. السلام عليكم. باي باي.